عدى شهر ورا شهر وانت يوم عن يوم عمال تتوتر، حاسس انك تايه والمواد عماله تتراكم ومفيش خطه او خدعه نفسيه واضحه تلم لك المنهج. بس كل الكلام ده قبل ما تخش الفيديو اللي قدام، عشان النهارده باذن الله هقولك على 5 خدع استخدمتهم في فتره المراجعه في الثانويه العامه، وكمان بستخدمهم وقت الزنقه في الكليه. والحاجات دي ان شاء الله هتكون كفيله ان تلم لك المنهج اللي عامل لك وجع في دماغك. كل اللي عايزه منك انك تكون مركز معايا وفايق، ماسك ورقه وقلم، تعمل لايك وسبسكرايب وجاهز. يلا بينا. اول مبدا في الخمسه وفي رايي هو اهم مبدا واكتر مبدا انا بعمله طول السنه مش المراجعه بس: باركنسون لو. نيرث كود باركنسون هو مؤلف وروائي بريطاني ليه مؤلفات وكتب كتير جدا، ونص القانون بيقول the work expands to fill the given time to complete it، يعني العمل بيتمدد حتى يملأ الفراغ المخصص ليه. مش فاهم حاجه صح؟ فهمك واحده واحده. يعني من الاخر الشغل او المذاكره او الدرس اللي عليك لو خصصت له 3 ساعات هيخلص في 3 ساعات، ولو خصصت له ساعه واحده هيخلص في ساعه واحده. يعني من الاخر ما تحطش نفسك في وضع الراحه وان انت معاك وقت كبير، لا، انت خصص وقت معين واضغط المذاكره فيه. وعارف ومتفق معاك ان ممكن ما يبقاش بنفس الكيفيه اللي اخلصها وانا مرتاح، بس احنا خلاص احنا عاملين فيديو عن وقت الزنقه، وبجد عن تجربه المبدا ده منقذ بشكل كبير. وعايز اقول لك سواء انت قبل ما تشوف الفيديو ده او بعده مهتم اصلا بمحتوى البرودكتيفيتي او لا، فانت بتعمل المبدا ده وانت مش حاسس. اثبت لك ليله امتحان كل مره في الكليات بالذات مش الثانويه العامه، سايب المنهج طول السنه وتيجي ليله الامتحان يلا اضغط تخلص المنهج اللي المفروض يخلص في شهور في يوم واحد بس. ما كان عندك شهر هنا عشان انت حددت له وقت معين ضغطته فيه فملأت الفراغ المخصص. تاني مبدأ معانا هو باريتو برنسبل، ونص مبدأ باريتو بيقول for many outcomes roughly 80% of consequence come from 20% of causes، يعني 80% من النتائج المسؤول عنهم هم 20% من الاسباب. بحسك باصص لي كده في الشاشه اول ما بقول النص، بس بعد كده بتفهم. فيلا بينا. بص، هما بيسموا القانون ده قانون ال 80 20، لانك بكل بساطه بتعمل 20% من المهام بيدولك 80% من النتائج. وده برضو مبدا مهم جدا بستخدمه في وقت الزنقه. طب السؤال الاهم، هعرف ال 20% المهمين ازاي من المذاكره؟ طب هل معنى ده ان هنرمي باقي المنهج؟ اكيد لا، باقي المنهج هنرجع له بس هنفوكس عليه اوقات المراجعات. يعني انت دلوقتي هتركز على 20% المهمين وباقي المنهج هتذاكره بس بقدر اقل لغايه ما يجي وقت المراجعات هنلم المنهج فولي على بعضه كده. وبرده القانون ده احنا بنستخدمه كلنا في الكليات واحنا مش حاسين. ليله الامتحان ركز، افتح امتحانات قديمه، اللفظ ده هتعرفه كتير، بصمج الاسئله القديمه هتلاقيها كتير عماله تتكرر. وجت دور على تالت قانون تستخدمه هو ايليش لو. وقانون ايليش بيقول ان تركيز الفرد بيقل تدريجيا مع مرور الوقت لغايه ما يوصل لحد معين وبيصبح بالسالب. وده حقيقي بحسه بشكل كبير جدا وقت المذاكره والمحاضرات. انا دايما بتكون انتاجيتي عاليه جدا اول 50 دقيقه من المذاكره او من المحاضره اللي انا حاضرها في الكليه، وانت اكيد بتحس بده. انت بتبدا جلسه المذاكره او الدرس او المحاضره بنشاط عالي جدا وبتركيز وبتكون مستوعب كل حاجه، ومع مرور الوقت تدريجيا بتبدا الطاقه تقل شبه بنزين العربيه كده. ولما البنزين بيقل بيبدا يظهر بقى السرحان والتوهان والشرود، ويليها بقى الحبايب زي الصداع واللازم منه. وغالبا فتره التركيز بيننا كلنا بتكون افريج من 40 دقيقه ل 50 دقيقه، وبعدها بيبدا الموضوع فعلا يبقى بالنيجاتيف. ايوه ماشي، طب انا حل المشكله دي ازاي؟ للاسف يا صديقي مش هقدر اقول لك حلها غير لما نخش على المبدا اللي جاي، هو مبدا البومودورو تكنيك. 25 minutes of work 5 minutes of break. واكيد سمعت عن تكنيك البومودورو كتير جدا، انك تسيت تايم او ان انت تركز في الشغل او المذاكره او المهمه اللي عليك لمده 25 دقيقه ويليها على طول 5 دقايق من الراحه. وفي تطبيقات كتيره بتساعدك انك تعمل التكنيك ده اسهل من انك تعمله مانيوال يعني على التايمر بتاع التليفون، بس انا حطيت تعديل على الموضوع عشان حسيته مش مفيد. 50 minutes of work 10 minutes of break، 50 دقيقه هذاكر او هشتغل مقابل 10 دقايق من الراحه. ولو لاحظت هتلاقيه هو نفس المعدل، انا بدل 25 قصاد 5 بقت 50 قصاد 10، بس اللي فرق ان الفتره اللي انا مركز فيها بقت اكبر بدون انقطاع في النص. ولو انت مركز في المبدا اللي فات قلنا ان تركيز الفرد من 40 ل 50 دقيقه، فانا هستغل ال 50 دقيقه كلها تركيز، بدل ما اخد 25 دقيقه تركيز بعد كده افصل 5 دقائق وارجع 25 دقيقه تاني ابدا من الصفر. لا، انا هاخد 50 دقيقه على بعضها هاخدها بتركيز كامل، هبدا افصل اخد 10 دقائق بريك، ارجع بعد كده لباقي المهمه 50 دقيقه تاني، وبتفضل تعيد دي مره ورا التانيه لغايه ما تخلص عدد الساعات المطلوب انك تخلص المذاكره اللي عليك. يعني فرضا لو هم 3 ساعات يبقى تاخد 50 في 10 50 في 10 50 في 10. ولما تطبق القاعده دي هتكون حليت مشكله ايليش لو والبومودورو. هي مش مشكله، هي الحل. يعني انا بقول انت تهت مني ومش بتكتب،
اتمنى تكون بتكتب عشان داخلين على اخر مبدا، وهي مش مبدا، هي كوت انا سمعتها وبصراحه اثرت فيا جامد. The best way to learn something is teaching it. يعني افضل طريقه انك تتعلم حاجه هي انك تعلمها. هديك القصه اللي حصلت معايا ممكن تساعدك انك تتخيل الموضوع. انا عشان ابدا صناعه المحتوى واطلع فيديو قدامك كده بطلع اعلمك تريكي او نقطه او نظام او روتين، سميه زي ما تسميه، وانقله لك في الفيديو. فانا كده عشان اتعلم الحاجه دي علمتها لك، فبقيت مجبر ان انا اتعلمها الاول واعلمها لك. تاني حاجه ان عشان اتعلم صناعه المحتوى تخيل اتعلمت كام مهاره. اتعلمت اساسيات توزيع الاضاءه في الفيديو، اتعلمت شويه عن التصوير، اتعلمت الكونتنت رايتنج، اتعلمت الفيديو اديتنج لدرجه ان انا اشتغلت اصلا بقيت فيديو اديتور. فانت متخيل ان كل المهارات دي انا اتعلمتها حتى لو مش بشكل عميق، بس عشان علمت مهاره واحده بس، وهي صناعه المحتوى اللي بنقلها لك. واكيد بتسال السؤال اللي بتقوله في كل مبدا بشرحه، ازاي اطبقه على المذاكره؟ بس اعتقد دي سهله قوي. كل مطلوب منك انك تشرح لغيرك، صاحبك، قريبك، اي حد بتذاكر معاه تشرح له. عارفكم يا بتوع الحجج، انا ماليش صحاب وماليش قرايب، هشرح لمين؟ تشرح لصاحبك الاول والاخير وهو نفسك. بكل بساطه وانت بتذاكر ذاكر بطريقه الشرح، يعني وانت بتذاكر المعلومه اكتبها واقراها، اشرحها لنفسك، اشرح المكتوب ده لنفسك. وحقيقي الكلام ده مش هزار، بيثبت المعلومه بشكل كبير جدا. وفعلا الموضوع ده لما بكسل وما بعملهوش وبقول هذاكر وانا ساكت وخلاص، بيبقى ربع التحصيل اللي بحصله لما بذاكر وانا بتكلم وانا بشرح لنفسي. كده بقى خلصنا الخمس مبادئ، بس هختمها بنصيحه اخيره: اعمل جدول. دي حقيقه اللي هيلم لك الموضوع، انك تقتنع ان خلاص في امل ان الم المنهج، بس ان انا لازم ابدا دلوقتي. مش هستنى الساعه تيجي 9، مش هستنى يوم السبت يجي، انا هبدا من دلوقتي. هحسب كده بالويم انا فاضل قد ايه من دلوقتي لفتره المراجعه، وهقسم الفتره دي على المنهج اللي انا مضغوط عليا واللي جاي لي. ولو اللي انا مخلصه قبل كده مخلصه بشكل عشوائي بس على الاقل عارفه، فخلاص سيبك منه وركز في اللي متراكم عليك. وهلتزم بالجدول ده مهما حصل، وهلتزم بالمبادئ اللي قلت لك عليها في اول الفيديو. مش عايزين جدول يكون مؤفر، جدول يكون عقلاني، ما يكونش انت مقصر فيه قوي ولا فاكر نفسك سوبر مان تخلص 6 7 مواد في اليوم. كل شيء بعقلانيه وبالقدره بتاعتك. ودلوقتي السؤال الاهم اللي انت قاعد عشانه: هل في امل الم المتراكم؟ بص يا صديقي، الامل دايما بالله، ولكن الله امرنا ان احنا نسعى دايما في امورنا الدنيويه وامورنا الدينيه. فانت مطلوب منك انك تثق في الله، انك تقدر، ثم تسعى انك تجاهد نفسك عن اي حاجه تلهيك عن المذاكره، وتقنع نفسك انك خلاص المفروض تلم المنهج من دلوقتي. تلتزم بالمبادئ اللي قلت لك عليها في الفيديو، ولو قابلتك مبادئ تانية تحسن جوده مذاكرتك تعملها. قلل استخدامك للسوشيال ميديا، ما تمنعهوش، خليها برضو ترفه عنك بس في وقت محدد. واستغل الفتره دي في القرب من ربنا وتستعين بالله وتبدا. خلصنا الفيديو، خلصناه. فيديو مش كبير قوي، بس حبيت الم لك فيه النقط المهمه اللي هتساعدك ان انت تلم المنهج وما تحسش ان انت متوتر، ما تحسش ان انت خلاص الدنيا فاتتك. الدنيا عشان اكون صريح معاك صعبت عنك تبدا من الاول، بس مش مهم، تقدر تبدا برضه وتجيب مجموعه عادي جدا. المهم انك تقتنع بده وتقتنع انك لازم تحط نفسك تحت الضغط. وصدقني المبادئ دي عايزه منك مثابره وصبر وايمان ان هي هتجيب نتيجه فعلا. والفيديو ده لو ساعدك ساعدني بانك تعمل شير وتوصله لكل الناس عشان يساعدهم لو هم محتاجينه فعلا، عشان تساعدني بالدعم ان انا اقدر استمر اقدم لك فيديوهات زي دي وحلقه كل جمعه. وقول لي في الكومنتس عايز الفيديو الجاي يكون عن ايه. جملتنا المعتاده: انا مهاب الشاذلي، في رعايه الله.